السلام عليكم. ان شاء الله كامل لاباس. شوفوا معايا المحرك هذايا فيه مشكل لهنايا تاع تقربيع، وعنده مشكل تاع سخانه. هاد السياره ما عندهاش بزاف ملي خرجت مع الميكانيسيان. عاودوا لها لي سيغمون، عاودوا لها جوانت كيلاس تاع الكارط سيرفاساو البلوك سيرفاسيو لا كيلاس. دونك السيد كي يمشي بها في طريق تروفو ليلو الماء للقلب. كي تكون الدور في الرالونتي نورمال غير كي يمشي. انا دوكا كي درت لها دياغنوستيك تاعي قبل ما نروح لجوانت كيلاس نفيريفي لي ديري تاوعي ولا ما عنديش كاش تيو مبوشي. كيما العاده كيما رانا نلقاو بليزيور فوا نلقاو لي تويو دروتور مبوشين. اذا كان عندك تويو دروتور يخرج من لاكيلاس مبوشي راح ياثر لك على السخانه تاع المحرك، سورتو كي تكون مع لي زاكسيليراسيون. دونك الموتور يسحق ان بون روتور، واذا كان مبوشي السياره تاعك ما حاش دير الدوره المائيه تاعها كيما لازم، ما حاش تبرد المحرك كيما لازم. اذا طلعت لا شالور تاع المحرك لهنا كاين ان كلابي ا اون سيرتان طومبيراتور اون سيرتان بريسيون رايح يرمي لك الماء. دونك الحاجه الاولى اللي حنديرها حنعاود لها نفيريفي لها تويو تاع الروتور تاعي نديبوشيه ونشوف اذا كانت مليحه سخانه وما كانوش لي طومبيراتور يطلعوا بزاف، تسمى لي ديريت نحسهم شويه طريين، يعني العمليه نجحت. التقربيع اللي يعني نهضر عليه ولا الحس اللي ديروا السياره، الحاجه الاولى نبداو نفيريفيو لي بوسوار هادوما. كيما راكو تشوفوا لهنايا راني داير اون بالونس عندي شابمون ديبي دادميسيون وتكونترولي لي دو سيلندر اللي مقابلينها، تما دو مع الطروا الان مع الكات. كيما راكو تشوفوا لهنايا راهو يزغد ابان. لو كان تستعمل ان جو كال 0.05 ما يدخلكش، هكذا تعرف بليك البوسوار تاعك راهو بيان امورسي. ولا هنايا كي تعبز فوق البوسوار كاش جو تسمى لي بيان امورسي، فيه واحد الكلابي كي يموت هذاك الكلابي ديزامورسي ان سيرتان مومون. زعما كي نكون داير هاد لي كام هكذا حابطين، هاد لي كام حابطين هكذا راني داير عليه بريسيون، ومن بعد كي نعاود ندور ونلحق ليه باش نكونطروليه اذا كان مرخوف جو كالي يدخل تسمى راهو عيان، اذا كان ما يدخلش تسمى البوسوار تاعنا مليح. عندنا هاد لي بينيون دي فازور اسكو مولاهم بدلهم، راهي ماشيه دوكا 300 كيلومتر. الكيت دو شان هدايا فيه لي بينيون دي فازور، فيه لي غليسيير، فيه طوندور، فيه بومبا لويل. هذا كاع كيت واحد، ميم بومبا لويل داخله في الكيت. هاد الموتور يسحق الزيت، هذا يمدلو الزيت اللازمه راح يزهيك. اذا ما تمدلوش الكريساج هادو هما الصح في المحرك. عندهم من سيرتان ريغل لازم تحترمها باش نتا تكون خدمتك نقيه والسيد يروح فرحان. هاد لاشام بزاف سهله. عندك هاد التري هدايا وعندك هاد البوان هذا لاروندي منايا، تما كي تحسب 1 2 3 راح تلقى 11 درسه، تما لهنا تعرف بليك لي كام تاعك راهم كالين. ومن بعد عندك 1 2 3 تحسب 39 درسه البوان التحتاني تاع الفيبروكا، هكذا تعرف بليك السياره تاعك راهي مكاليه. اذا كانت مديكاليه راح دير لك تقربيع، مي ولا كانت مديكاليه اوتوماتيكمون هيشعل لنا التشاكل داخل السياره، يخرج لنا كابتور تاع البراكام وكابتور تاع الفيبروكا. دونك لهنايا رانا سيو بليك ما راهيش مديكاليه باسكو التشاك ماهوش شاعل. يعني لي زابراكام هادوما اذا مونطيت لي بالي تاعك الونفير ولا ماشي في بلايصهم راك رايح تكولي البراكام تاعك، اذا كولات البراكام تاعك اوتوماتيكمون راهي رايحه تقرب عليك. شوف لهنا مكتوب لهنا او 2 او 1، كل وحده عندها بلاصه تاع او معناتها اكسبلوزيون، اي معناتها انجيكسيون. لهنايا شوف الفليشه راهي رايحه هكايا وهذه راهي رايحه هكذا، تسمى ما كاش كي اشتغلت فيهم. اذا درتهم مقلوبين ما حاش يتمونطاو لك. لهنايا كاين سيارات وين لقيتهم مكولين. علاش مكولين؟ سوا مونطاوهم ماشي في بلايصهم، تسمى الدو داروا في الطروا والطروا داروا في الدو، ولا لهنا اذا كولات لك ولا سينو الزيت. واذا ما درتش الزيت مليحه وما احترمتش الزيت اللي تمشي بها السياره هذه، بما ان فيها كاع معمره لاشان لي ديفازور طوندور كل حاجه تمشي بالزيت، تسمى لازم لها زيت خفيفه باش تطلع رابيدمون باش ما تكوليلكش السياره تاعك. هذه هي ان شاء الله نكونوا نفعناكم. دوك نكملوا الكونترول تاع السياره نشوفوا كاع واش يخسر ونعلموكم واش صبنا المشكل فيها. ان شاء الله لا بروشان والسلام.